مرحبا، شوفوا هاي الحلاوة، هاي إذا أنتم تسووها يعني عظيمة جدا ولذيذة وبسيطة كلش. شوفوها يا بنات شلون شكل، تجنن تجنن. شوفوها. يعني تفوتكم إذا ما تسووها، كلش بسيطة. كوب راشي، كوب دبس، وكوب حليب طوز، تخلوهم بالخفاقة الكهربائية وتخفقوها، من تنخفق وتنكمل تعجنوها بالإيد وتخلوها بقالب بورق زبدة وتصفطوها يعني عليه، وبعدين تخلوها بالثلاجة في الساعتين 3 وتطلعوها وتصير بهالقوة هذه، تقطعوها.